توم. لا انت لسه بتوب في مصر؟ انا فلاح ما اعرفش سكك مصر، لكن اعرف البني ادم. ابص للبني ادم بصه واحده اعرف معدنه على طول، اعرف ان كان كويس ولا ان كان راضي. وعرفتني؟ ايه عرفتك؟ عرفت كل حاجه؟ عرفت معدنك من النور اللي بيطل من عينيك، من الشهد اللي بينقط من لسانك. عرفت انك مش زي نسوان البركه اللي وشيشهم متلطخه بودره. انا كنت غريب في مصر قبل ما اشوفك، لكن دلوقتي حاسس ان ليا اهل فيها وما بقيتش لوحدي. يا حبة عيني، لو انت عايش لوحدك. لوحدي واخد مطرح في الخليفة بخمسين قرش، نص جنيه. ولا مؤاخذة بالسؤال، انت بتقبض كام؟ 160 قرش. وبيكفوك؟ وبيفوت منهم، يعني ممكن اعيش بطاقة واحدة في اليوم، وفي رمضان بصوم من غير ما اتصحى، وما بشربش مكيفات. هي يا دوبك كوباية الشاي الصبح، وكل يوم جمعة السيمة، وكان الله يحب المحسنين. تصدق انت شوقتني اشوف ساكن. بس مشوار عليك. لما هترمال 13 يودينا على طول. بس صاحبة البيت. بلاش اذا كنت خايف. يعني ما خافش من حد. قومي معايا. وصاحبة البيت هقول لها انك اختي. قفلتيه ليه؟ باجور والي عشان يدفي المطرح. سلامتك. حاسه بشويه تعب. اعصر لك ليمون على الشاش. ليمون؟ جيبي ما يخلاش منه ابدا. عجبت لاهل مصر كيف يمرضون وفي بلدهم الليمون. خدي راحتك، اتمدلي على السرير. صوفي العسكري بيدفي تمام. اوعى يا امام مخك يروح كده ولا كده، ولا عقلك يقول لك دي عينها راحت في النوم ومش دليانه بحاجه. ايه ده اللي يظن فيك السوء قطع رقبته. ست الستات انت امانه في رقبتي، ده انت زي ما دخلتي زي ما هتخرجي شريفه عفيفه. اشربي الشاي هيدفيكي. الشاي؟ انت كنت مع العسكري ورحت مع بيته خدت منه كام؟ وانت مالك؟ لا ده مالي، تدهوني كله وانا اديك نصيبك. هو ده اصول الشغل يا الدلعادي. نقبك طلع على شغلك، ما خدتش منه فلوس. ليه؟ بتحبيه يا اختي؟ بحبه. هتاخد على الحب سمساره؟ بس يا بنت تهيه روقي دمك يا نوس. وانت يا جلال؟ لا سوري بقى يا بدرونه، حدش يتدخل في شغلي والا مش هقدر احكمهم. بنسوان ما يحكمهاش غير الحديد والنار. الله، احنا هنتخانق ولا تشوف الزباين؟ جوني.
اهلا بجنود الحليفه وجدعان بريطانيا العظمى. اهلا اهلا. جود تاير. يو كان فايند ذيم ايفن ان بلاك ماركت. تو وومن فور مي اند فور ماي فريند. متانوسه مسيمه كوم ان. دارلينج. يلا اخت بتوهي يعملوا لكم هامه شويه يشوفوا لكم عيشكم. صاحبك عارف عساكر انجليز سارقين كاوتش من الكامب. صاحبي مين؟ نوسه. نوسه مين؟ ان النوسه لسه سخن بنار الفرن. صلح امورك مع نوسه، هي اللي عامله حس للمطرح. الزباين السوق بتيجي علشانها. ما عشان خاطر ما تخرجش عن طعنا لازم نجيب مناخيرها الارض. انا صحيح غشيتك يا سئمان، لكن اول ما حبيتك كنت عايزه اقري لك بكل حاجه. أمرت ما رحت معاك البيت كنت عايزه اقول لك انا مين وبشتغل ايه واني ما استاهلش حبك، لكن كرم اخلاقك وشهامتك ما ادونيش فرصه رسيك على وضعي. يا ترضى وتاخدني عشيقه، يا تسامح وتاخدني حبيبك. انا مش مصدق ومن هنا ورايح مش هصدق ايوه حاجه. ابويا طلع مش ابويا ولا امي تبقى امي، بقى انت الملاك الطاهر تطلعي شيطان رجيم. يعني كنت حطك في مقام عالي تقومي تطلعي شر. سايق عليك النبي ما تقولها. ما انت بتسمعيها كل يوم. اسمعها من غيرك ما يهمنيش، لكن منك انت تذبح. يا ريت، وكل ما هشوفك هقولك